شنو بقاو دير الاخوان ملي ولينا نشوفوا مسخوط الوالدين كيدعي امه في المحاكم ومفضل مرته على الام ديالو؟ شوف حتى الامور كيفاش ولات، انها غاده بالمقلوبه ديال الاخوان. وباش انها تنوض وتدعي الام ديالك في المحاكم وتنوض انك تجرجر الام ديالك في المحاكم، هادي راه ديال الاخوان راه stage الاخر. هذا راه ولا مسخوط الوالدين. وبالطبع هذا راه كيفاش بغيتي انه الوالدين ديالو او الولاد ديالو عفوا انه يحترموه، وهو انه كيشوفوه بلي انه كينقص من الام ديالو اللي راه كبراتو ورباتو وهزاتو في الكرش ديالها 9 شهور. هذيك الهزان ديال الهز ديال تهزاتك في 9 شهور في الكرش ديالها، راه ما خصكش انك تدوي معاها، راه ما خصكش انك تناقشها. اسمعوا معايا ودي الاخوان، ماشي طلع مسخوط الوالدين انه داير شكاية بالام ديالو. اسمع اسمع اسمع، داير شكاية بالام ديالو، وهادشي كاين المفاد ديالو هو ان الام ديالو عايرات ليه الولاد ديالو وعايراتو حتى هو. تشوف المسخوط الوالدين، تشوف حتى فين كاين ايامات الزينة اللي كانوا يقرصونا الوالدين ديالنا، حتى فين كاين الايامات الزينة اللي كان باك يهز الصمطه ويبدا يشحط معاك، حتى فين هادشي دا كامل، حتى فين حتى شي حتى ولا كيقول لك بلي انه امي عايرات ليا ولادي، باش ينوض يورك على الام ديالو، باش ان الام ديالو انها تسحب هذوك الشكايات اللي راهو دايرة به هوايا، لانه هو مسخوط الوالدين. وفي نظركم دابا نتوما، انا كقاضي مثلا، انا غادي يجي عندي واحد مسخوط الوالدين داعي امو وجاي كيقول لي بلي ان امي دارت لي وفعلت لي وتركت لي وكذا، واش في نظركم بلي انه القاضي غادي يتصنت ليه؟ واش نتوما في نظركم بلي انه القاضي غادي يسمع ليه؟ حتى القاضي غادي يشدو غادي يصبنو تمايا، القاضي غادي يشدو غادي يمرمدو تمايا. وخصوصا انه هذاك القاضي الا كان انه فاقد الام ديالو، الا كان انه فاقد الام ديالو الله يرحمها، الا كانت انه سمي عرف بلي انه غادي يندمو على النهار اللي راهو تزاد فيه. كيفاش تي امك وجاي انك داعيها؟ انت كيفاش امك وبارك انك انت البارح مبكيها مزيد العقروشه انه دايرة live، وبارك انها تكلاشي، وبارك انها تحشي في الهضره، وبارك انها تجيش في القنوات، وهو يبارك تما بحال البوكيمون. شي دير بالك بلي انه المراة ملي كتولي بحال ما بحال البوكيمون راه ما كتبقاش انها تقدرك، ما كتبقاش انها تحترمك، ما كتبقاش انها تشوفك هذيك الشوفه اللي هي مزيانه. علاش؟ لانه شافتك انت امك وشنو درتي معاها. حتى هاد المراة هادي راه الثقة وما تثقاش فيك نتايا. علاش؟ لانك تشوف بانه شوف انه امو وشنو داير عليها، حتى مو راه تكرفسات عليه، حتى مو هزاتو 9 شهور في الكرش ديالها، ورغم كذلك انه ما عقلش عليه. حتى يعلم الله لكم كانه مو شداتو مثلا سلخاتو بشي، شداتو بشي مذره، وفعلا انه ديال العصا هو تشدو بشي مذره بحال ما هكا وتبقى انها تعطيه. هذه يعلم الله كره صيفطها جينيت، هذا الكره صيفطها جينيت. ولكن راه الجهد منين وديال الاخوان؟ الجهد من هذيك بنت البعراويه، الجهد منها يا ديال الاخوان. حتى اش غادي نقول لك، ترى باز اللي تناسب معاهم ديال الاخوان، باز ديال الاخوان. شوف مادام انكم نتوما كطلعوا تشاركوا معنا المشاكل ديالكم، فراه من حقنا انه نطلعوا حتى حنايا ونعبروا. الا ما بغيتوش الناس انهم يتكلموا، الا ما بغيتوش انه القنوات انه يدخلوا، فراه خصكم انكم تجمعوا علينا الزبل ديالكم وتجمعوا علينا الشوهه ديالكم والفضيحة ديالكم، اللي فين ما كانت شي فضيحة كتلقاكم بلي انكم نتوما الاولين داخلين فيها. جداك وديك النهار ما رحمتيهاش، مشيتي مسكينه انه هرستي لها صباعها مسكينه، جداك وما حنيتيش فيها. مزيان انا تحني في الام ديال خونا رمان، ولكن راه بالسيف راه لقات الدخلة ديال الاخوان، راه بالسيف ما انها تخرج تبدا انها تبورد بحال ما هكا. علاش؟ لانه هي راه رابحه في كلتا الحالتين، انه رابحه بارك انه كطلع في الادسنس. على الاقل مسخوط الوالدين، ملي نتايا باغي تطلع وتشوه راسك قدام الناس، والناس كاملين دابا كيقول لك مسخوط الوالدين. عرفت شنو هي ديك الكلمة ديال مسخوط الوالدين؟ عرفتي شنو هي الكلمة ديال مسخوط الوالدين؟ وفي هاد العواشر هادي راه عم ربي ما يسر ليك، عم ربي ما يسهل عليك. وشي ولو انه تجمع فلوس الحرام وتشري الدار وتشري كذا، عرف باللي انه الاخرة ديالك راه ما كايناش، عرف باللي انه الاخرة ديالك راه ما كايناش، لانه اللي مسخوط الوالدين عمره ما يدخل الجنة. واش قال لك الله سبحانه وتعالى؟ الجنة تحت اقدام الامهات، الجنة تحت اقدام الامهات. حتى انا باغي يصيفط العكاشه، حتى انا باغي يصيفط الحبيبيس. وعباد الله، واش نتوما عارفين شنو كنقولوا ولا ما عارفين شنو كنقول؟ وعباد الله، واش نتوما ولادكم انكم تكرفسوا عليهم وتعذبوا عليهم وديروا وطيحوا وتنوضوا، وفي اخر مطاف ان تجي وحده تجيش لك ولدك وينوض باغي انه يصيفطك الحبس. وراه ماشي غير هاد خونا رمان، راه كاين منهم عدد وديال الاخوان، راه كاين منهم عدد، راه بزاف ديال الناس اللي راهو جراو على الوالدين ديالهم من الدار على قبل المراة ديالو، باش انه المراة ديالو تعيش tranquille، باش المراة ديالو تعيش مرتاحة. نعم سيدي، غادي نوض انا غادي نجري على الام ديالي. حتى الله ينعل بو هاد المراة هادي اللي غادي نوض نجري عليها انايا، اولا غادي نوض نجري على الام ديالي وغادي تبقى هي. حتى هي اللي جات مراة كتمشي لمراه، ترى العيالات راه موجودين، ترى العيالات راه عطاهم الله، ترى العيالات راه صوني على واحد يجيوك 10، ترى صونيتي على 10 يجيوك 30. انت مالك على هادشي هذا كامل؟ مال ومشوه راسك وفاضح راسك قدام الناس، امك باركه انها كتبكي في ال live قدام عباد الله، وما حنيتيش وما قلتيش لا راه حشومه وعيب وعار، هذيك راه كيف ما كان انها كتبقى الام ديالي. والناس برانيين وبقات فيهم هاد المراة، والناس مساكن ما كتجمعهم حتى شي صيله، وحتى شي صيله ما خطا الصيله اللي راه وصانا عليها الله سبحانه وتعالى. ورغم كذلك انه ما حانش فيها وديال الاخوان، بارك تا هو يطالق live مع ختنا رمان، وختنا رمان بارك انها كتباور تم مجهده ديال الاخوان، مجهده مجهده مجهده. انا نكون معكم واقعي، نكون معكم صريح، هاد الماركة هادي مجهده وديال الاخوان، هاد الماركة هادي راه علاش؟ لانه بوكيمون، واش فهمتي ولا لا؟ بوكيمون لعب دور، لانه غادي نشوف انه امي كتحرض، وانه بارك المراة بارك انها كتحرض في قنوات، انه باركين كيسبوا في اختي وباركين انه كيسبوا في الام ديالي. هادشي هذا راه مقبولش، هادشي هذا ديال الاخوان راه ولينا انه علامة ديال الساعة، هذا راه العقوق مباشرة ديال الاخوان. والشيء اللي كيطبع على العقوق بحال ما هكايا، والشيء اللي كيزعم خونا رمان على الام ديالو، عرفوا بلي انه تا هو راه مسخوط الوالدين، لانه اللي مرضي الوالدين كيقول لك لا، والام فوق كل اعتبار، واخا الام كيف ما انها تكون، راه الله سبحانه وتعالى شنو قال لك؟ قال لك ولا تقل لهما اف ولا كف، ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. شو سبحان الله كيفاش انه الام لا تقل لهما اف ولا كف، حتى هذيك كايناش، عرفتي شنو دي؟ باقا ما خرجاش، يلا غادي يخرج. ولا تقل لهما اف ولا كف ولا تنهرهما، ما تنهرش الام ديالك واخا تكون الام ديالك كيف ما كان. واجب ليا انه نحترم الام ديالي، واجب ليا انه نقدر الام ديالي. المراة راه كتعاود، الا مشات مراة كتجي مراة، شي الا مشات مراة كتجي مراة، اما الام ديالك الا مشات راه محال واش انها ترجع، سمعتيني ولا ما غاديش ترجع، متفقين؟ donc الناس انه القادم اللي غادي تمشي عنده نتايا، ونتايا داعي الام ديالك وكيشوف كيفاش انه نتايا مخرج هاد ختنا رمان، ياك ما كيحسبك بلي انه القادر، لا راه ما كيشوفش القادر، كيشوف صغيرة وكبيره، القادر كيشوف جميع التحركات ديالكم ويشوف اللايفات ديالكم ويشوف المسائل ديالكم، بطلع ال AdSense طلع ال AdSense، ولكن راه كيشوف المعاملة كيفاش انه دايرة، كيشوف الزوجة ديالك كيفاش انه ما كتحترمش الام ديالها. فانا كنشوف بلي انه هي من حقها انه بغات وانه يخوي هذا، من حقها، مادام انه هذيك المراة ما قابلاش على داك الشيء اللي هي باغا، من حقها. وهذيك المراة ما قالت حتى شي كلمة ديال العيب، مطالبه غير الاحترام، حتى الاحترام ما كاينش ودي الاخوان، ما كاينش الاحترام. ترى مو ما كتحترمهاش، ترى مو شفتو هذيك النهار شنو دارت ليها امها اللي رباتها، امها اللي زحمات عليها، واخا راه هي اللي خرجت لنا هاد المشاكل هادي كاملة، ورغم كذلك انه ما رحماتهاش وما عقلاتش عليها. تشوف الناس شنو دارت لهم، ترى ماشي امها حتى هي بوحدها، حتى تشوف امها شنو دارت فيها، في بالك انها غادي تعقل على العكوزه ديالها؟ مستحيل اودي الاخوان، مستحيل. ولكن هادشي هذا شكون اللي دايرو؟ راه دايرو خونا رمان، لانه الكوكا انه خونا رمان انه شاد بزمام ديال الامور، ما غاديش نخلي انه وحده خارجه انها كتباورد ليا على الام ديالي، في نفس الوقت انه باركه كتجيش في القنوات اللي باركين انهم كيسبوا ويعايروا في الام ديالي، حشومه وعيب وعار، هادشي دابا ما كيدارش وديال الاخوان. وباز زايدة ومكمله ومجمله نايضين دايرين شكايات وديال الاخوان، راه ماشي شكايات، راه شكايات. تشوف التفكير كيفاش انه داير، تشوف حقاش انه اللي سايكس فينا ما كاينش، اللي غادي يشد الجام ويقود هذيك العود ما كاينش وديال الاخوان. لانه لو كون كان غادي يقول شوف هما تصرفوا معنا التصرف هذا، افترضوا انهم هما ما مزيانينش، وافترضوا انهم ما كيسواوش، نهز وليداتهم ونمشي. اش باكين كتصنعوا لينا تمايا؟ كتصنعوا لينا في خرينكو، ها كاين تمايا المناظير تمايا الدرونات، وباكين كتصوروا لينا وتحطوا لينا، يا كتصوروا لينا كمامركم، المهم فيها ما يتشاف، كون كان فيها بعدا ما يتشاف نقولوها ليه. وهذه دابا هذا هو المشكل، راه كاين واحد عمل خايبين، عمل خايبين هما اللي كاين واحد، اما مع الناس الزوينين دابا ما واحد معاهم، وكيقول لك الله سبحانه وتعالى انه سماهم على وجوههم، ومازال انه خارجه وكطردك في عينيها. امو البارح بالك انها كتبكي جوج دمعات العين، تخيل معايا ان امك تنعس مضيومه وانت ماشي انه ناعس مع مرتك. وشي من بعد ما سالاو هذاك ال live، اقسم لك باليمين الا انه تلقاهم بانه كيتمرقنوا على عباد الله، كيقول لك شوف احنا زقينا البوم دابا الضربه، احنا زقينا البوم الضربه. لان هي اش كدير بدوك جوج دمعات ديال التحرميه ديال دموع التماسيح؟ كتحاول انها تلعب على عباد الله وتوهمهم بلي ان هي راه مظلومه، وتوهمهم بلي ان هي راه معدين عليها، وهذاك الشيء راه كذوبه ديال الاخوان. لانه راه اللي كاين شي بحال هاد النوعية هادي انا كنعرفهم مزيان وديال الاخوان، شي بحال هاد النوعية هادي انا كنعرفهم مزيان وديال الاخوان. تبوحيط كيعطيو 10 للدص، شي تبوحيط كيعطيو 10 للدص، وخرج انا طيح ديك الدموع ديال التماسيح، الحكا جروا علينا داروا لينا. ايوا انت مجوجه، مالك مجوجه بنتوه؟ راك مجوجه براجل، normalement خصو انه يقد بيك، normalement انه خصو انه ينوض ويمشي ويكري ويدير كيف ما انه كيديروا الرجال، ماشي لا حق الوالد جرات علينا مو بغا يجري من حقها. فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل؟ لا حق الواد انه ضربني عليها تماره. اشنو ضربتو عليها تماره؟ اشنو درتو؟ درت واحد جوج ديال الجليجات مثلا، زدت واحد جوج ديال البريكات. وشوفوا نتوما شحال نتوما مستغلين هذاك الملك، شحال نتوما عايشين في هذاك الملك. الا جينا نحسبوا لكم غير الكرا تمايا راه غادي ما هي ولا والو. الا جينا انه نكريو لكم مثلا واحد العام، حسب نتايا هذاك العام شحال غادي يطلع، حسب نتايا غير عام شحال انه غادي يطلع. ايوا اعتبروا بلي انه هذاك العام، اعتبروه بلي انه هذوك الجبريكات ودوك الجليجات اللي راكم ركبتو وهذاك الروبيني اللي راكم ركبتو، الخلاص ديالكم راه هو هذا، وزدناكم بوسه فوق هذاك الشيء كامل. خويو السيدة الدار ديالها، بعد من السيده. الا كانت انه هاد السيدة هادي ما مزياناش وبعدي منها، الا كانت انه هاد السيدة هادي ما مزياناش عطيوها شبر ديال تيسير. علاش كل مرة انا خارجين ودايرين ال live عليها؟ علاش دايرين ديال الاخوان هاد القضية هادي؟ لانه باغي يخدموا بهاد القضية هادي، باغي يخدم بمو بالعربيه، تعرفت، باغي يخدم بمو، باغي يطلعوا ال AdSense على مو، باغي يطلعوا على ال AdSense. لانه انا كنشوف من شي دابا كانت انه هاد السيد مزيان، خليو à part انه الام وكذا والعباد، شي اللي كان انه غير محترم راسو والعيبات وهادي، الناس بعدا على الاقل قد دير عليه واحد النظرة زوينه. ولكن ملي كتشوف بلي انه خونا رمان خارج ويدير فيديوهات ويدير في اللايفات، وفلانه باركه انها كتستغل اللايفات، ما كاينه ال super chat كيتشاير وطيح في هذيك الدموع ديال التماسيح. وسبحان الله سبحان الله، انا بعد كنبقى نشوف فيها كنبوظ ليها، كنقول باز لمو يامنه وديال الاخوان، والله الا لا باز ليها بالله. شي لا كان على مو يامنه، والله الا لا باز ليها بالله. هاد ضربات التامره غير على الخاوي. لو كون كان انه غادي يعرف يخرج ليها بحال ما كرا مشكله، كرا اجلات هذاك النهار كاع، كرا مشات في نهار واحد اخر. لو كون كان انه تسحب بلي انه غادي يخرج ليها بحال هاد كرا اجلات، كرا دابا يفتتحوا هذاك النهار اللي غادي يخرج فيه خونا رمان، كون مشاو نهار واحد اخر باش يجلوجوا يشوفوا خونا رمان، لعل وعسى انه يطلع لهم شي واحد ناضي. ولكن اودي الاخوان راه الحياة علاش شي المراة ملي كتبدا تلعب بالراجل، شي المراة ملي كتسيطر على الراجل، عارفوا باللي انه راه ماشي راجل، هذيك راه شماته. لانه الراجل هو اللي كيبقى انه فارض الوجود ديالو، الراجل هو اللي كيبقى انه فارض السيطرة ديالو، كيبقى انه شاد زمام ديال الامور. ماشي غادي نخلي انه المراة هي اللي باك انها كتحكم وهي اللي باك انها كتسيطر، حيت ملي كتخلي المراة انها هي اللي كتحكم وهي اللي كتسيطر، انت ما كتبقاش في نظرها انت يا راجل، ما كيبقاش هذاك الاحترام، ما كتبقاش هذيك المودة، ما كيبقاش هادشي كامل، ما كيبقاش شي دابا. حيت هي لعبه لعبتها، غتبقى لي حبي كذا عمري كذا كبيده، ممكن كون كان شي زين بعدا، ولكن راه من بعد بدات تبورد عليه، تهمك تدوز صبن تدوز دير تدوز فعل تدوز ترك. راه هذا هو اللي كاين ودير اخويا، هذا هو اللي كاين ودير اخويا. ما كاين الاحترام، ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين والو. علاش؟ لانه الراجل صافي فقد الهيبة ديالو، فقد السيطرة ديالو، فقد الشهامه ديالو، فقد كل شيء. ملي ولات المراة انها كتحكم صافي، اسير شنو خلاص صافي ضاع، هذا ضاع. عرفتي شنو ضاع؟ ديال كتقولوا لا راه حقه الواد انه راه يرجع لمو، لا راه حقه الواد انه راه باقيين يتصالحوا. شي كاع اللي وصل لهاد المرحلة هادي ووصل لهاد القضية هادي، تخرج تخلي امك تبكي والمراة مخليه انها خارجه كتباورات، ما هو live ما هو جوج ما هو ثلاثه، زيدها بالشكايات. ولحد هنا عرفوا بلي انه خونا رمان مشى ضاع. عرفتي شنو ديك الكلمة ديال ضاع؟ صافي ضاع صافي. دابا ولا بحال الخاتم في الصبع ديالها، تقول لي الشاشة ما كاينش ديك اللعيبة ديال حق الواد انه يتصالح وكذا. هذاك الشيء راه يقدر انه غادي يجي من بعد ما ان غادي تنزل ليهم المشاهده، ومن بعد ما ان سميتو. هذيك الساعة عابش ما غادي يرجعوا تقول لك حكوا الواد عكوزتي وسمحي لي وديري لي وفعلي لي وتركي لي، تا هما الناس هما مع واكلين الخميره غادي يبداو عليهم والله الا اثرتوا فينا مساكين، واحد اللحظة هادي شحال حنا كنا كنتسناوها. هما راه طالعوا على ظهركم ال AdSense، هما راه ضاربوا على ظهركم الفيلات والديور والبارتمات تاع على مالهم، هما مخصوصين. ترى داكشي اللي عندهم هما اللي عندهم اللي تحرق ميتهم، هو الاخوان ترى عندهم اللي تحرق ميتهم. تما مالهم هما كتحسهم بلي انهم هما ما عندهمش، راه عندهم الاخوان، راه عندهم اللي تحرق ميتهم. راه البارح حنا دايروا live مفرجه فيه 300 الف واحد، عرفت شنو هي 300 الف واحد؟ و live فيه تقريبا ساعتين ولا ما شحال فيه، عاد تزيد ال super chat، ترى قادر ماشي غير بهذاك ال live تمشي ترهن، غير بهذاك ال live تمشي ترهن تعيش بخير. انا اللي كنعرف هذا هو اللي كيكون انه باغي اتساع وباغي الهدوء وباغي tranquille. اما اللي باغي المشاكل هو اللي كتلقاه بلي انه يوميا انه داير live، يوميا داير live، يوميا داير الفيديوهات والكلاشات، وبالك انها كتزعم في القنوات وتبارطاجي في القنوات باش يخرجوا يضربوا في الام ديالو، وهو كيشوف هادشي اللي كامل وبحال بوكيمون. لانه صافي كيف ما قلت لكم بلي انه خونا رمان ضاع صافي، ديك اللعيبة ديال ضاع صافي، دا قراو عليه صلاة الجنازه، دا صليو عليه. نقول لكم اللي كاين ديال الاخوان صافي، ملي وصلنا لهاد المرحلة هادي ديال انك تفضل الام ديالك اولا تفضل المراة ديالك على الام ديالك، صافي حسب بلي انه ولدك ضاع مشى، ولا المراة انها كتحكم فيه بحال الخاتم، تلعب بيه كيف ما بغات كتلعب بيه. متفقين؟ وهذا الشيء هذا هو اللي ولينا انه دابا كنشوفو، انه نشوفوه هي باركه انها كتلعب به، امو مسكينه باركه انها كتبكي وتنخسس تمايا. واش غادي نقول لكم، ومساخط الوالدين عمر ربي ما ييسر لهم، ومساخط الوالدين عمرهم ما تلقاهم في الجنة، شي مسخوط الوالدين عمرهم ما تلقاه في الجنة. وشي دابا هما يعني دابا عارف ال plan ديالهم اللي باغيين يديروا، باغيين يخدموا بال plan وكذا ويطلعوا المشاهدات ويطلعوا ال AdSense وكذا، وفي اخر المطاف انه غادي يمشي ويقول لك انه راه حق الواد غادي نتصالح مع الام ديالي. هادشي درتها تنزل المشاهدات، راه باغي الخدمة، راه باقي واحد العامين ولا 3 سنين هما خدامين بهذا الموضوع هذا، لانه راه باقي الشكايات وباقي بزاف ديال الامور والاستئنافات وباقي، donc راه باقي خدامين بهذا الموضوع هذا. تدوز واحد 3 سنين ولا 4 سنين عاد باش يخرج يقول لك بلي انه غادي نتصالح مع الام ديالي. لا حق الواد مسكين العيد، لا حق الواد راه شفت واحد الايه ولا راه سمعت واحد دويسك وكذا والعيبات. علاش؟ باش يعاودوا عاوتاني انهم يخلقوا المشاهدة. راه الله سبحانه وتعالى انه راه كيشوف هذا ال plan هذا، يعني انت دابا هادشي قارينه هما، ولكن الله سبحانه وتعالى تا هو راه قاري القراية ديالو. بغيت ديروا التحرك ديروه، ولكن الله راه كيشوف بلي انك بكيتي ديك الام، ضيمتي ديك الام، خليتيها ان ناعسه مضيومه. وانت دابا هاد ال plan هذا اللي راه ضاربو، شكون ضمنك بلي انه غدا ولا باش غدا انه هاد الام هادي انه تموت؟ وإلا ماتت وهي حاقده عليك، وإلا ماتت وهي كارهاك، وهي ماتت وإلا انه يعني انت في هاد المواصلة هادي، عرف بلي انك راه عمر ربي ما يسر ليك، عمر ربي ما يسر ليك. تهز هاد الرجل طيح هاد الرجل الاخرى، صافي. لانه مسخوط الوالدين عمرهم ما كيسر لي الله. كان هذا هو الرابط ديالنا، ما تنساوش انكم تشاركوا في القناة، كذلك انكم تفعلوا زر الجرس وتعطيونا حتى نتوما الاراء ديالكم وتقولوا لنا وشنو عجبكم هادشي ديال سخط الوالدين، انه تشوفوا بنادم انه سخط ديال الوالدين مباشر، واش عاجبكم انكم تشوفوا انه هادشي هذا كينتشر في البلاد ديالنا؟ لان دابا هادشي هذا كيزيد انه يزعموا ولاد وحدين اخرين، هذوك اللي عندهم قنوات وكذا، انهم يخرجوا يطايفوا مع الوالدين ديالهم، او لانه اي واحد انه تا هو كيقول لك بلي انه هذه هي الطريقة السهلة باش انه نطلع نتا ندير affaire وتا نجمع الفلوس وتا ندير الدار وندير المشروع وندير كذا، كيف ما انه دارت هذيك اسماء بيوتي غادي يديروا تا هما، فهمتوا؟ ولكن الله راه شو كيشوف، فهمتوا ولا لا؟ كيشوف، هما راه قاري قرايتهم، ولكن الله سبحانه وتعالى راه كيشوف. راه واخا يبغي انه يتلاعب على الله سبحانه وتعالى ملي غادي يمشي عند الله يقول لي لا راه حق الواد راه تصالحت معاه، غيقول لي تعالى ها شنو كنتي كدير انت، داكشي درت صالح، نتوما راه كاع قارين. كان هذا هو الرابط ديالنا، شكرا لكم على المتابعة، الاخلاص ديالكم، نضرب لكم موعد لاحق ان شاء الله فيديو جديد.